الفتاة هذه فتاة هاوية للمسرح وليست ممثلة محترفة. هذاك علاش الفتاة هذه حلمتها جاتها، معناتها مش هي تنقلت للحلمة. تعرف اللي كون البروجي نتاع نسكافيه كوميدي شو يتنقل في الجامعات والفضاءات وكذا، وان شاء الله السنة 10 فبراير باش يكبر اكبر. شنو هذه حلمتها جاتها؟ بيان سور اللي ان شاء الله ما نلقاوش برشا ناس فرصة برشا موهوبين ما جاتهمش الفرصة. يظل انت ما انت عرفت. انا مشيت لحلمتي. انت مشيت لها حتى انا زاد مشيت دقيت ماني البيبان. مشيت في المهموته. اي والله في المهموته نمشي اللي يسالني يقول لي شنو، نقول ماشي لحلمتي ماشي لحلمتي ماشي لحلمتي. دقيت برشا بيبان، طلعت حليت باب الاولاني قلت له السلام حلمتي موجوده هنا، قال لي لا سامحني برا. خرجت مشيت دقيت باب اخر حلمتي لهنا، وبرشا بيبان دقيت لين نهار من النهارات انا متعدي سلام بنعمل في قهوه، واحده قعدت كذا لاباس، قلت لها لاباس، قالت لي انا حلمتك فاش؟ قالت لي انا المسرح، فهمتني، ودخلت وعملت مسرح فهمتني. دونك لبنى الحلم جاتها. البروجي هذايا المشروع هذايا خلينا نمشيو للعمق ساعة البروجي هذا مهم لعدة أسباب. أولا لأنه يعطي الفرصة للشباب اللي نسمع من قبل المشعل ونسلموا المشعل للشباب ونسلموا كلامك هاو ديما قعدت كلام. المرة هذه حقيقة أنه فتاة لبنى حكيت لي مرة وديما نعاودها الحكاية خاطر عجبتني على الآخر ومستني. قالت لي أنا من غير ديما ونحب المسرح ونحب نعمل مسرح، كان عندي حلم حياتي أني نعرض حتى سكيتش في جندوبة. قالت لي وبالمناسبة هنا نحيي والمستمعين الكل في غير ديما وجندوبة. قالت لي نلقى روحي نعرض في تونس والتوانسه الكل وعلى المسرح البلدي. باهي تعرف اللي يكون المسرح شيء في تونس والمسرح البلدي وحده شيء. لا المسرح البلدي عنده حاجه، عنده الرهبه نتاعو. فهمتني، كبار الفنانين العالميين وقفوا على المسرح البلدي فهمني، ولا الحضور كما كنت تحكي. انا ساعات معناتها كما قلت ما نحطش روحي في بلاصتها، ما نحطش روحي في بلاصتها. الحقيقه تعرض قدام الجمهور عادي وشدك التراك، خلي تعرض قدام خيرة الفنانين والممثلين والسياسيين والصحفيين والإعلاميين. ولهنا بالمناسبة نحب نحيي الناس الكل خاصة الإعلاميين والصحفيين اللي كتبوا على العمل هذا، سواء كان نقد أو شكر، لأنه هذا يطور هذا العمل.